أهلا ومرحبا بكم إلى حضراتكم نشرة الأخبار لهذا المساء، مستهلة إياها كالمعتاد بأهم وأبرز العناوين. الرئيس إسياس أفورقي يجري المقابلة الرابعة والأخيرة مع وسائل الإعلام. تنظيم أسبوع القانون الوطني للمرة الثانية من 13 وحتى 18 من مارس. يقوم سكان ضاحية كشعت بصيانة الطريق المؤدي إلى الضاحية. المجموعة العسكرية الحاكمة في مالي تؤجل الاستفتاء على الدستور. قتلى وجرحى في انفجار داخل مركز ثقافي في شمال أفغانستان. جولة سابعة من الاحتجاجات في باريس ضد إصلاح نظام التقاعد. مرحبا بكم. في مساء أمس السبت 11 من مارس أجرى فخامة الرئيس إسياس أفورقي الجزء الرابع والأخير من اللقاءات التي أجراها مع وسائل الإعلام المحلية، والتي تحدث فيها عن القضايا الإقليمية والعالمية وأهم البرامج التنموية، فيما تطرق في لقائه الأخير عن الطاقة التنموية والاستثمار الخاص والخارجي. ولمزيد من التفاصيل نتابع في سياق التقرير التالي بصوت الزميل قاسم أحمد. مواصلة للمقابلة التي بدأت في 12 من فبراير في مصوع مع وسائل الإعلام المحلية، أجرى فخامة الرئيس إسياس أفورقي مساء أمس الجزء الرابع والأخير من المقابلة التي تمحورت حول القضايا المحلية. تناول فخامته في الأجزاء الثلاثة من المقابلة القضايا الإقليمية والعالمية وبرامج التنمية الممنوحة الأولوية خلال عام 2023. وقدم في المقابلة الرابعة التي جرت مساء أمس توضيحا مفصلا حول جهود توفير الطاقة للتنمية الزراعية والصناعية والخدمات المنزلية ونتائجها، بالإضافة إلى برامج تشجيع استثمار المواطنين والاستثمار الخارجي، ولا سيما برامج التنمية الموضوعة للتنفيذ بمشاركة الشعب عامة وخاصة قوات الدفاع. وحول الطاقة أفاد فخامة الرئيس أفورقي بأن تأمين الطاقة من الأولويات الهامة للانتقال من الاقتصاد الكفاف إلى الاقتصاد الصناعي ورفع قدرات التصنيع، موضحا في الوقت ذاته بأن خارطة الطريق التي تتبعها الحكومة حاليا تستهدف إلى رفع القدرة من 120 ميجاوات إلى 360 ميجاوات لتشمل مصادر الطاقة الحرارية والطاقة الشمسية وطاقة الرياح والطاقة الحرارية الأرضية. وأشار إلى العمل الجاري بوضع خطة مدروسة لشبكة وطنية تضم 12 شبكة لبرامج التنمية وإمكانية توليد الطاقة، ويرتبط مع 3 مناطق اقتصادية، موضحا بأن تنمية القدرات البشرية من المهام المستقبلية المترابطة. وفيما يتعلق بجذب الاستثمار الخاص، أكد فخامة الرئيس إسياس أفورقي أن الحكومة الإريترية وإيمانا منها بأن الاستثمار الخاص والمشاركة الواسعة للشعب أساس الرصاد والنماء، اتبعت برنامجا مكثفا لسحب الاستثمارات من المؤسسات العامة في أوائل التسعينيات في أعقاب الاستقلال مباشرة، ووضعت سياسة تشجع الانتقال المصانع المؤسسية والمؤممات والإسكان إلى القطاع الخاص. لم يسفر البرنامج عن المساهمات المتوقعة في نمو الاقتصاد الوطني الديناميكي لعدة أسباب، ورغم كل التحديات فإن هذه السياسة لا زالت قائمة إلى الآن، وقد تم وضع خارطة طريق لمساهمة فاعلة فيما يتعلق بالاستثمار الخاص، وستتخذ بشأنه خطوات جديدة. وتحدث فخامته عن فرص استثمارية واسعة في العديد من القطاعات كالقطاع الزراعي والثروة الحيوانية والبحرية وقطاع الضيافة والنقل والإلكترونيات، مشيرا إلى القيام بأعمال متسارعة قوية تتماشى مع الإرادة والمتطلبات، إضافة إلى رسم خارطة طريق آنية مدروسة بدقة تسهم في رفع الثقافة بإجراء توعيات مكثفة، فيما تواصل الحكومة الإريترية اتباع إطار سياسي يشجع الاستثمار المحلي الخاص وتشمل جميع شرائح المجتمع من المزارعين أو الأسر الرعوية إلى أولئك الذين لديهم قدرة أعلى بكثير.
وقال فخامة الرئيس أفورقي إنه يجب أيضا النظر إلى الاستثمار الخاص المحلي في سياقه الإقليمي والخارجي، ويمكن القيام بالاستثمارات بشكل فردي أو من خلال مجموعات. ترحب إريتريا بالاستثمار من الولايات المتحدة أو أوروبا أو آسيا أو أي مكان آخر طالما أنه يفي بالمعايير الأساسية. أولا، يجب أن يخلق فرص عمل كبيرة للقوى العاملة ذات المهارات العالية، وأن يؤدي إلى نقل التكنولوجيا، وأن تركز على القيمة المضافة الكاملة بدلا من تصدير المواد الخام غير المصنعة، مشددا على ضرورة تأمين المصالح العامة ومساهمة ملموسة تتسم في نمو الاقتصاد الوطني. في الختام، حث فخامة الرئيس أفورقي على تنظيم أعلى وطرائق أكثر فعالية للمشاركة من قبل جميع شرائح المجتمع الإريتري في الداخل والخارج، بينما في ذلك قوات الدفاع الإريترية، وذلك لضمان بلورة برامج التنمية الشاملة في البلاد، وبالتالي تحقيق التقدم المنشود هو بما يتناسب مع صمودهم وتفانيهم منقطع النظير. وننتقل إلى أخبار أخرى، حيث تنظم وزارة العدل أسبوعا قانونيا وطنيا في الفترة من 13 وحتى 18 من مارس الجاري للمرة الثانية تحت شعار القانون للتنمية والقيم الإنسانية. وأوضحت معالي الوزيرة فوزية هاشم لوسائل الإعلام المحلية فيما يتعلق بالأسبوع وأهدافه والبرامج التي يحتويها، أوضحت أن المجتمع الإريتري هو مجتمع يتميز بامتلاك تاريخ موضعي بما هو أبعد من حقوق الهوية الوطنية والمستندات والمراسيم، ويبرز الأسبوع قيم المجتمع الإريتري دون الانحصار على النظريات ومبادئ الأفكار، ولا سيما إلى تأمين مهام العدل التي سعى لها جاهدا ورفع الوعي العام بوضعها في بوتقة مرحلة واحدة وإيجاد أفكار إضافية وردود فعل مهمة. وقالت إن نضالنا هو نضال الأجيال، ذاكرة في الوقت ذاته نضال الرعيل الأول المرتكز لفترة طويلة على بناء الهوية وتأكيد المسؤولية الوطنية وتحقيق الاستقلال وتأمين العدالة والنظام القانوني فضلا عن ضمان القيم المجتمعية، مشيرة إلى أن وزارة العدل ظلت تعمل جاهدة لخلق فهم عام حول مواكبة هذا القيم المجتمعية تماشيا مع الوضع الراهن وضرورة توريثها للأجيال المتعاقبة. وأفادت الوزيرة فوزية بأن مفهوم القيم الإنسانية تعني منح الإنسان الاحترام كمخلوق والعناية بالخدمات، وهذا المفهوم ظل يتوارث عبر الأجيال كثقافة تراثية للشعب الإريتري، كما تمثل القيم الإنسانية وجود سلوك حميدة يتقبلها المجتمع، مشيرة إلى جريان العمل لتأهيل المخالفين بما يخدم مصالح المجتمع، باعتبار أن محاربة وتصحيح القصور أو الظواهر غير المقبولة تجري عبر جهود مشتركة. وأوضحت معالي الوزيرة فوزية هاشم بأن اللقاءات الجارية مع المواطنين تسهم في تحسين الخدمات وتقييم القوانين والتصحيح العام، فيما يجري إدارة وعناية كافة القضايا بالتركيز على المجتمع والقيم الإنسانية السمحة، مناشدة لحل القضايا وخاصة القضايا الاجتماعية بالتركيز على أساليب الصلح الأهلية. في الختام، تحدثت السيدة فوزية هاشم عن اتخاذ خطوات حادة لاتخاذ دراسة القانون ضمن المنهج الأكاديمي بهدف إبراز ومعرفة الأجيال المتعاقبة القيم المجتمعية. ويشتمل الأسبوع المنظم باشتراك المجتمع بكافة أطيافه على تقديم خدمات القانون على مستوى البلاد في 38 نقطة، ومسابقات المعلومات العامة وبرامج ومنشورات ترتبط ارتباطا وثيقا بشعار الأسبوع وبثها عبر وسائل الإعلام المحلية، بالإضافة إلى برامج الحماية البيئية وبرنامج افتراضي يقدم للمواطنين في الخارج، وكذلك تقديم منشورات ومطبوعات بحثية. الجدير بالذكر أن وزارة العدل نظمت في ديسمبر لعام 2021 أسبوعا قانونيا وطنيا الأول من نوعه تحت شعار القانون وإعمار البلاد.
تبرع أعضاء جمعية سيارات الأجرة ب80 كيس دم يوم 11 من مارس. وانطلقت سيارات الأجرة في مسيرة من ساحة الفاتح من سبتمبر حاملة شعارات التوعية بأهمية التبرع بالدم وصولا إلى بنك الدم. وأوضح رئيس الجمعية السيد يتبارك خيلي أن أعضاء الجمعية يتبرعون بالدم 4 مرات في السنة على مستوى الجمعية. وأوضحت المستشارة في بنك الدم الممرضة سنايت ولدي يوهنس أن التبرع بالدم إلى الجانب مساهمته لإنقاذ الحياة له فوائدا صحية، مشيدة بالمبادرة الجماعية لجمعية سيارات الأجرة. وعرب المتبرعون بالدم عن سعادتهم لمساهمتهم في إنقاذ الأرواح. يقوم سكان ضاحية كشعات بصيانة الطريق المؤدي إلى الضاحية المتفرع من طريق صنعاء سرحاء البالغ طوله حوالي 10 كيلومترات. وأفاد المشرفون على العمل بأن الطريق يتم توسعته، مؤكدين على أهمية الصيانة في الحياة اليومية للسكان وتطور المنطقة. وأشاد مدير ضاحية كشعات السيد صالح محمد بالمشاركة القوية للمواطنين في أعمال الصيانة. تضم ضاحية كشعات 7 قرى وتبعد عن صنعاء مسافة حوالي 16 كيلومترا. فاصل ونعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، رجاء يبقوا معنا. في بيان رسمي أعلنت المجموعة العسكرية الحاكمة في مالي تأجيل الاستفتاء الدستوري المقرر إجراؤه في 19 من مارس، مؤكدة في الوقت نفسه احترامها التزاماتها المرتبطة بعودة المدنيين إلى السلطة في عام 2024. وتضمن بيان تلاه الناطق باسم الحكومة الكولونيل عبد الله ميغا أمام الصحفيين أن موعد الاستفتاء المقرر سابقا سيتم تأجيله قليلا من دون أن يحدد موعدا جديدا. ولم يكن تأجيل هذا الاستفتاء موضع شك منذ فترة طويلة، لكن إضفاء طابع رسمي على هذه الخطوة جاء قبل 9 أيام من موعده من جانب العسكريين الذين استولوا في عام 2020 على السلطة في البلد الذي يواجه جماعات جهادية، ومنذ عام 2012 في أزمة عميقة متعددة الأوجه. وقع انفجار داخل مركز ثقافي في مدينة مزار شريف مركز ولاية بلخ شمال أفغانستان، ما أدى بحسب الأنباء الأولية إلى مقتل 7 أشخاص وإصابة 10 آخرين بجروح. وأكدت شرطة ولاية بلخ في بيان مقتضب وقوع الانفجار داخل مركز تبيان الثقافي في المدينة دون ذكر تفاصيل عن الحادث أو الضحايا. وأكد الإعلامي أن قوات طالبان أغلقت جميع الطرق المؤدية إلى المركز وكذلك الطرق المؤدية إلى مستشفى ابن سينا حيث يتم نقل الضحايا. ويأتي الانفجار بعد يومين من هجوم انتحاري لتنظيم داعش داخل مقر حاكم الأقليم، ما أدى إلى مقتل الحاكم وهو القيادي البارز في طالبان المولودي محمد داوود مزمل و2 آخرين. وتبنى تنظيم داعش ذلك الانفجار في وقت لم تعلن أي جهة مسؤوليتها عن الانفجار الأخير. في جولة سابعة من الاحتجاجات خرج المتظاهرون إلى باريس بحشد من النقابات العمالية في فرنسا ضد مشروع قانون إصلاح نظام التقاعد، فيما تأمل الحكومة أن يتم تبني التعديل بشكل نهائي في مجلس الشيوخ بعد مسار برلماني مضطرب. وقالت مصادر في الشرطة أن ما بين 70 إلى 100 ألف متظاهر حيث بدأت المظاهرات انطلاقا من ساحة الجمهورية وصولا إلى ساحة الأمة.
وكانت النقابات قد حققت الثلاثاء الماضي مشاركة قياسية لمعارضي الإصلاح، إذ بلغ عدد المتظاهرين 1.28 مليون شخص بحسب وزارة الداخلية، وأكثر من 3 ملايين وفقا للنقابات. ثار بركان جبل ميرابي في إندونيسيا أحد أكثر البراكين نشاطا في العالم، قاذفا الدخان والرماد الذي غطى القرى القريبة من فوهته. وذكرت هيئة إدارة الكوارث الإندونيسية أنه لم يتم الإبلاغ عن وقوع إصابات على الفور. وأظهرت لقطات بثتها قناة كومباس تي في التلفزيونية منازل وطرقا مغطاة بالرماد في قرية قريبة من البركان. وقدر مرصد بركان ميرابي أن سحابة الرماد صعدت حتى 3000 متر فوق القمة، ومنعت السلطات الدخول إلى المناطق المحيطة بفوهة البركان حتى مسافة 7 كيلومترات بعد الانفجار. في الختام إليكم تذكيرا بأهم ما جاء في هذه النشرة. الرئيس إسياس أفورقي يجري المقابلة الرابعة والأخيرة مع وسائل الإعلام. تنظيم أسبوع القانون الوطني للمرة الثانية من 13 وحتى 18 من مارس. سكان ضاحية كشعط يقوم بصيانة الطريق المؤدي إلى الضاحية. المجموعة العسكرية الحاكمة في مالي تؤجل الاستفتاء على الدستور. قتلى وجرحى في انفجار داخل مركز ثقافي في شمال أفغانستان. جولة سابعة من الاحتجاجات في باريس ضد إصلاح نظام التقاعد. ختام النشرة قدمتها لكم حنان عمر جيلاني من تلفزيون دولة إريتريا. إلى اللقاء. فيلم